السلام عليكم، مساء النور المجتهدين والمجتهدات. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البارح شفنا لي فارياسيون دون فونكسيون تغيرات دالة، وخليت لكم في كلاس روم جوج ديال لي زابليكاسيون هما هادو اللي قدامنا، لابليكاسيون واحد ولابليكاسيون جوج. غادي نصحهم هما الاولين، عاد ندوزو لفقره اخرى. داكوغ، الوغ غنبدا بلابليكاسيون الثانيه، لابليكاسيون 2 مطلوب فيها كوريكسيون. إذا مطلوب عندي في هاد لابليكاسيون هو دغيسي لو تابلو de variation de la fonction f, sachant que le graphe هو le graphe de la fonction f, هذا هو cf. إذا غادي نسطرو واحد الطابلو. إذا هنا غنديرو x، هنا variation de f، وهنا غادي نديرو دومين ديفينيسيون. الوغ شنو هو لو دومين ديفينيسيون اللي خدامه فيه، اللي كتحرك فيه x؟ كتحرك من هنا من ناقص 4 حتى ل 3. إذا غندير ناقص 4 وهنايا في الأخير غادي تكون 3. إذا شنو كنلاحظ في هاد الانترفال الأول من ناقص 4 حتى لناقص 2؟ عندي لا فونكسيون غادية وكتنزل. إذا كتبقى تنزل من هنا وغادية حتى توصل لهاد لو بوان هذا. الوغ موان 4 2 هذا هو الانترفال الأول، موان 2. الانترفال الثاني من موان 2 حتى لزيرو كتكون غادية وكتطلع حتى لهنا. الوغ غنديرو زيرو، ثم من زيرو حتى لأن غتكون تاني غادية وكتنزل، واخيرا من 1 حتى ل 3 غتكون غاديه وكتطلع. دابا بقى فقط ندير دوك الاسهم اللي شفنا البارح. اذا قلنا من ناقص 4 حتى ل 2 غادي نديرو سهم غادي لتحت، من ناقص 2 حتى ل 0 من ناقص 2 حتى ل 0 غادي نديرو سهم طالع، من 0 حتى ل 1 غادي نديرو سهم تاني هابط حيت عندي ديكرواسونت، من 1 حتى ل 3 غادي يكون تاني السهم طالع حيت عندي كرواسونت. ورا ما كندير هادشي دابا غادي ندير نحسب لي زيماج. شنو هي ليماج تاع موان 4؟ غادي ندير الاسقاط ها هو، وثم ندير الاسقاط لهاد الجهه. اذا هي 3.5. اشنو هي الصوره تاع ناقص 2 بهاد لا فونكسيون؟ غندير الاسقاط من ناقص 2 على الكراف ها هي، ثم من الكراف لاكس ديزوردوني عطاتنا هي ناقص 1. دابا ندوز لصفر. شنو هي الصوره تاع صفر؟ بهاد الداله غادي ندير الاسقاط على الكراف عطاتنا هي جوج. عاوتاني دو ميم بالنسبه لواحد الاسقاط على الكراف غادي نلقاو هي النقطه نفسها. اذا المسقط تاع على لاكس ديزوردوني غادي يكون هو زيرو. ثم اخيرا المسقط تاع 3 غنمشي نسقط الفوق وغندير لاكس ديزوردوني غتعطينا هي 4. اذا هذا هو طابلو د فارياسيون ديال لا فونكسيون ديالي اللي في لابليكاسيون 2. دابا ندوزو لابليكاسيون 1. الا كان شي سؤال وقفوني، ما كان حتى سؤال très bien. ندوزو دابا لابليكاسيون جوج ولا لابليكاسيون 1. لابليكاسيون 1 شنو عندي لا فونكسيون هي 2x كاري موان 3. اول حاجه كان لي نبين مونطري كو اف ايت اون فونكسيون بير. غادي ندير واحد المراجعه خفيفه لا باريتي دون فونكسيون. alors on a d de f égale à combien? Égale à r, car f est une fonction polynomiale. Car f c'est une fonction polynomiale. On dit r est symétrique par rapport à 0. Donc la première condition est vérifiée. La symétrie par rapport à 0 محققة. دابا ندوز للشرط الثاني، soit x appartient à d de f. غادي نحسبو دابا
f de moins x. F de moins x égale à combien? Égale à 2 fois moins x au carré moins 3. H moins x au carré. On dit le carré, c'est une puissance paire. Alors, on a x carré. Il y a 2x carré moins 3. Moi, je 2x carré moins 3. Il y a f de x. Donc, d'après le premier résultat et le deuxième résultat, f est une fonction paire. Très bien. La deuxième question. La deuxième question. Je vais dire la deuxième question. Étudier la monotonie de f sur 0 plus l'infini. Alors, pour étudier la monotonie, on va dire la variation d'une fonction. On va regarder عليها تشوفوه. إذا شنو كنا كنديروا البارح؟ كنا كناخذوا A et B, هي la proposition. كنا كناخذوا A et B, deux nombres de l'intervalle اللي بغينا نخدموا فيه، اللي بغينا ندرسوا فيه la monotonie, tel que A inférieur strictement à B. Et je compare l'image de A à l'image de B. D'accord? Alors, tout d'abord, on va A et B de nombres de R, tel que A inférieur strictement à B. Alors, soit A et B appartient à DF tel que A inférieur à B. لا désolé ماشي في الدي اف، غادي نخدمو فقط في الانترفال R plus sur 0 plus l'infini. Alors soit A et B de nombre de 0 plus l'infini tel que A inférieur strictement à B. Comparons f de A et f de B. Alors pour comparer f de A et f de B, je vais dire on a deux choses à faire. Ou bien calculer f de A moins f de B, ونشوفوا شنو غتعطينا، ou bien نديرو التأطير. دابا حضرنا التأطير، اليوم نديرو f de A moins f de B. On a f de A moins f de B égale, اشنو f de A؟ هي 2A au carré moins 3 moins f de B هي 2B au carré moins 3 égale نحيدو الأقواس 2A au carré moins 3 moins 2B au carré moins 3 هي plus 3 égale إذا moins 3 تمشي مع 3 غتبقى ليا 2A au carré moins 2B au carré. وشنا هي 2A au carré moins B au carré؟ غادي نفاكتوريزي بجوج، غادي A au carré moins B au carré. وشنا A au carré moins B au carré؟ C'est une identité remarquable, la troisième identité remarquable. Alors il y a 2A plus B facteur de A moins B. وباش دابا نعرف شكون اللي كبر، واش F ل A ولا F ل B، il suffit d'étudier le signe de هاد الشيء هذا ديال هاد لو برودوي اللي شفنا ولا هاد لو فاكتور. alors عندي 2 كي دايره 2 2 c'est un nombre positif ما عندي فيه حتى مشكل. A plus B كي داير تا هو c'est un nombre positif strictement. علاش؟ حيت عندي A و B بجوجهم كاينين في الانترفال 0 plus l'infini. d'accord? و puisque عندي A inférieur strictement à B, alors la somme ما يمكنش تكون تساوي صفر، ضروري تكون هي supérieure strictement à 0. بقى لي دابا A moins B. A moins B انا شنو كنعرف على A مع B؟ كنعرف بلي A هي الصغيرة. إلا كانت A هي الصغيرة إذا A ناقص B غادي يكون هي الصغير ناقص الكبير، إذا كي غادي يكون هادشي غادي يكون inférieur strictement à 0. alors دابا عندي جوج عدد موجب مضروب في عدد موجب مضروب في عدد سالب، شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا un nombre bien sûr qui est inférieur strictement à 0. donc
f est strictement qui دايره croissante ou bien décroissante. Bien sûr ملي لقيت هادشي négatif غادي تكون décroissante. Sur l'intervalle 0 plus l'infini. Très bien. Alors, on a dit la deuxième question. Nous avons la troisième question. La troisième question, je nous vais faire déduire la monotonie de f sur moins l'infini 0. هنايا عندنا جوج طرق باش نخدموا. كاينه الطريقه الاولى هي نفسها اللي درنا في السؤال الثاني، يعني غادي نكالكولي اف دو ا موان اف دو بي تسداها وفي الاخر غادي نلقى لو ميم ريزولتا اللي هو 2 فوا ا بلس بي فوا ا موان بي، وغادي ساعات نشوف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، وغادي نلقاه بوزيتيف. كاينه الدوزيام ميثود اللي مازال ما شفناهاش ولكن بغيت نتطرق لها دابا، هي اننا غادي نخدموا داك السؤال الاول. السؤال الاول شنو قال لي فيه؟ montrer que f est une fonction paire. إلا كانت f paire، أنا شنو كنعرف على لي فونكسيون paire؟ إلا خدينا مثلا هاد لا فونكسيون، هاد لا فونكسيون إلا كانت paire فراه غادي تكون متماثلة بالنسبة لهاد لاكس اللي هو لاكس ديزوردوني. المماثل تاعها تكون دايرة بحال هكا وهابطة. شنو غادي نلاحظوا على هادشي هذا؟ غنجيو لهاد الانترفال، عندي لا فونكسيون هنا كي دايرة تزايدية. إلا مشيت للمماثل تاع هاد الانترفال هنا، شنو غادي نلقى على اف؟ غنلقاها تناقصية. وعاوتاني نمشيو دابا للانترفال الاخر اللي بقى هنا، عندي اف كي دايرة تناقصية. دابا إلا مشيت للمماثل تاعها كي غنلقاها تزايدية. إذا إلا كانت لا فونكسيون بير فراه إلا كانت تزايدية في الانترفال إي غادي تكون تناقصية في داك المقابل تاع الانترفال، وإلا كانت تناقصية في هاد الانترفال إي غادي تكون تزايدية في المقابل تاعو، بخلاف لا فونكسيون امبير. شوف معايا لا فونكسيون امبير. La fonction impaire, c'est une fonction qui est symétrique par rapport à l'origine. Il a هذه لا فونكسيون كي غتكون في الجهه الاخرى. شنو كنلاحظ في هذا الانترفال؟ هذا الداله تزايديه. اشنو المقابل تاعو في الجهه الاخرى؟ غيكون هو هذا كي دايره حتى هي تزايديه. في الانترفال الاخر اللي بقى الداله كي دايره تناقصيه، في المقابل تاعو كي غتكون حتى هي تناقصيه. اذا دابا باش نجاوبوا على هذا السؤال، عموما هذه الفقره كما قلنا باقي غادي نرجعوا لها، باقي عندنا في الحصه نيت ربما اليوم الا قدنا شويه الوقت. اذا اللي غادي نقول puisque f est une fonction paire sur R et strictement décroissante sur R+, alors f est strictement croissante sur R-. Très bien. إذا هذا هو هذا التمرين. بقى لي السؤال الرابع مازال ما درناش. السؤال 4. السؤال 4 شنو قال لنا فيه؟ قال لي dresser le tableau de variation de f طلع شويه السبوره ديالنا. الو غادي نرسمو الطابلو ديالنا. هنا طبعا x، هنا variation de f moins l'infini plus l'infini اللي هو لو دومين ديفينيسيون. شنو كنعرف على الداله تاعي؟ décroissante في الانترفال 0 plus l'infini، يعني غادي تكون هابطه ولقيناها
croissante في l'intervalle moins l'infini 0. دابا بقات لي حاجه واحده اللي غادي ندير هي ليماج ديال هاد لو 0. خصني دابا ندير في هاد البلاصه هادي خصني ندير ليماج دو 0. alors f de 0 égale 2 0 au carré moins 3 اللي هي شحال اللي هي 2 fois 0 اللي هي moins 3. دونك هنا غتكون عندي moins 3. اذا هذا هو لو طابلو دو فارياسيون ديالي. شكون عنده شي سؤال؟ شكون ما فهمش شي حاجه؟ كاين حتى سؤال؟ الا ما كاين حتى سؤال غادي ندوز للفقره المواليه. الفقره المواليه سميتها لو طو دو فارياسيون دون فونكسيون. الوغ في هذا لو طو دو فارياسيون دون فونكسيون كنديرو نفس العمليه، كندرسو الاشاره، كندرسو التغيرات ديال الداله اف ولكن بطريقه اخرى. داكور، نشوفوا هذه الطريقه شنو هي. شوف معايا هنايا السبوره، شوف معايا الطابلو. عندي هذه هي القاعده اللي غادي نخدموا بها. لو طو دو فارياسيون دو اف entre A et B noté كنرمزو ليه T A B ou bien T اشنا هو العدد F ل A moins F ل B sur A moins B. لو طو دو فارياسيون هو معدل التغيرات بالعربيه، معدل التغيرات. لو طو دو فارياسيون معدل التغيرات. Le taux de variation de f entre A et B, notez T entre A et B, ou bien T, c'est f de A moins f de B sur A moins B, tel que A et B كينتميو ل I بحيث A و B خصهم يكونوا تينتميو ل I، وطبعا خص A تكون تخالف B باش ما يكونش عندي A ناقص B هو صفر و A ناقص B كاينه في المقام، غادي نطيح في واحد التناقض الا طحت في هاد السيتوياسيون. تري بيان. دابا ندوزو لهاد لو طو دو فارياسيون. ملي كنحسبو شنو كيعطيني؟ Le taux de variation il est qu'un supérieur ou égal à 0, alors f est croissante sur i. Il est qu'un le taux de variation inférieur ou égal à 0, alors f est décroissante sur i. Il est qu'un le taux de variation supérieur strictement, alors la fonction est strictement croissante. Il est qu'un inférieur strictement, alors la fonction est strictement décroissante. Il est qu'un le taux qui est 0, alors la fonction d'Yali, c'est une fonction constante, tabita. نشوفوا l'exemple. إذا l'exemple ديالنا خدينا فيه deux fonctions. La première fonction f de x égale à 3x plus 5. La deuxième c'est 2x carré plus 3. 2x carré plus 3 بحال هادي اللي بحال خدنا تقريبا، غير au lieu de moins 3 درنا plus 3. يلا شوف معايا شنو غادي نديرو هنا. Calculons. قلنا قبل f est défini sur R, soit A et B, deux nombres de R tels que A différent de B. Calculons le taux de variation entre A et B. Alors on a T entre A et B égale حسب هادشي اللي بحال شفنا دابا هي f de A moins f de B sur A moins B. ونعوضو اشنا هي f de A هي 3A plus 5 moins اشنا هي f de B هي 3B plus 5 ou bien sûr entre parenthèses حيت عندي un signe moins قبل على A moins B égale نحيدو دابا لي بارونتيز بقى لي 3A plus 5 moins 3B moins 5 moins ملي غادي تدخل على لي بارونتيز غادي تبدل الاشاره sur A moins B. نحيدو هادي من هنا égal طبعا 5 مع موان 5 غادي تمشي غتبقى ليا
3A moins 3B sur A moins B égale, je vais factoriser par 3, donc il y a A moins B sur A moins B. D'abord, je vais نختزل A moins B فوق لتحت تبقى لي هي 3. و 3 qui dire, c'est un nombre positif strictement. Donc, F est strictement croissante sur R. D'accord? مفهوم هادشي هذا؟ هذه هي la première fonction. أنا نعطيكم 5 دقائق خدموا لي la deuxième fonction بلا même méthode. ولكن ردوا البال هنايا راه قال لك sur R plus puis sur R moins. يلا 5 minutes. عدنا يلا تبع معايا نشوفوا التصحيح تاع هاد السؤال. نشوفوا شي عاد صيفطنا شي حاجه في الكونفرساسيون راه كنخرجوه تري بيان. داكور شرف الله يعطيك الصحه. يلا تبع معايا دابا نبدا التصحيح. يلا ركزوا معايا الولاد الاطفال الاولاد الشباب. قلنا الحاله تاع الجي عندي الجي تا هي معرفه طبعا في ار. قلنا جي est défini sur R. ياك دابا بغينا نيتيديو فقط في R plus sur R plus soit A et B de R plus tel que A inférieur là tel que A différent de B ماشي inférieur. أنا محتاجينش نقولوا inférieur. Calculons le taux de variation entre A et B. عطينا T entre A et B égale G de A moins G de B sur A moins B égale. Je n'ai G de A. Il y a 2 A au carré plus 3 moins 2 B au carré plus 3 sur A moins B égale. نحيدو تاني الأقواس 2A au carré plus 3 moins 2B au carré moins 3 sur A moins B égale. طبعا 3 مشات مع 3 غنعمل بجوج تبقى لي A carré moins B carré اللي هي A moins B facteur de A plus B sur A moins B. طبعا A moins B غتمشي مع A moins B تبقى لنا هي 2 facteur de A plus B. شنو كنعرفين على A و B؟ كينتميو ل R plus. إذا هما عددان موجبان. إذا A plus B غيكون supérieur strictement à 0. وعندي دو تاهي كي دايرة تا هي supérieur strictement à 0. Alors هاد البرودوي غادي يكون supérieur strictement à 0. غادي نقولو donc G est croissante strictement G croissante strictement sur R plus. Très bien. Donc G croissant strictement sur R plus. بنفس الطريقة sur R moins. شنو عندي في R moins؟ عندنا غادي ناخدو soit A et B de nombre de R moins tel que A différent de B. Le taux de variation entre A et B اللي هو G de A moins G de B sur A moins B شحال غيساوي؟ غيساوي نفس داكشي اللي لقينا قبيل اللي هو 2 facteur de A plus B. ودابا فين وليت خدام؟ دابا خدام في R moins. R moins اللي هما الأعداد السالبة. إلا كانوا الأعداد السالبة مجموع عددين سالبين شنو يعطينا؟ يعطينا بيان سور عدد سالب. وعندي جوج كي دايرة عدد موجب. وجود عدد موجب في عدد سالب شنو يعطينا؟ يعطينا عدد سالب. دونك
G est strictement décroissante ou la décroissante strictement juge مصحاح sur R moins. وطبعا نقدروا هادشي كله نلخصوه في طابلو. X moins l'infini plus l'infini 0 var de f. طبعا هنا كنديرو دابا الزيرو غير حيت زيرو هي اللي كتفرق بين بلس زيرو بلس بين ار بلس و ار موان. سينو الا كنا في شي انترفال اخر ممكن يكون مع عدد اخرى بحال كي شفنا في لابليكاسيون جوج اللي شفنا قبيل. اذا عندي الداله تاعي كي دايره تزايديه في ار بلس بمعنى من 0 حتى بلس لانفيني تكون تزايديه السهم طالع للفوق وتناقصيه في ار موان اللي هي من موان لانفيني حتى لزيرو. ودابا غادي نحسب الصوره تاع زيرو شنو غتعطينا هي زيرو تعطينا هي 3. تري بيان. كاين شي سؤال؟ ما كاين حتى سؤال؟ تري بيان.